لك لابستني وميض، لابستني ما معبرتني. لا بشرفك. ابد ولا عبالك انا موجود بالبيت اطلاقا. مو خوش ماكو سالفة هاي. رجال. مو خوش. حكى عامر ابو اليوقه، ايش قال عامر ابو اليوقه؟ حكى عامر ابو اليوقه حتى بغرفه النوم تحكي وياه بالتليفون وانا موجود. غرفة النوم؟ ذاك اليوم نايم على السرير تحكي وياه بالتليفون. حتى انا قلت خجلت، قلت خلي اطلع من الغرفة اعرفهم يحجون وحدهم، خطيه ياخذون راحتهم، ليش اضايقهم؟ اي لا زين سويت، لا زين سويت. لك بغرفه النوم تحكي وياه عام. طلقها؟ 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 طلقها وشوف دربك. وين اروح يا حج راضي؟ وين اروح؟ اي صدق انت قاعد وين تروح؟ وين تعطي وجهك؟ لا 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 مو خوش فكرة. باوع. شوف خليني اقول لك شغله ثانية. اي والله. حاربها. شلون يعني؟ شو أسوي؟ حاربها، حاربها، ايش بيك؟ شو اسوي حاربها؟ اطلع مسدس؟ لا لا حاربها بنفس الطريقة اللي هي تستخدمها. إيه. يعني مثلا اقلب باذنجان على الطباخ ادير ظهر عليهم واحكي وياهم. ايش بيك انت؟ شنو باذنجان جاب الموضوع؟ لا، لا. اقعد بالهول. اي؟ ما احكي وياها، اصبغ بظافيري. اي هاي خوش طريقه. هاي ايش تحكي انت؟ هي شو تسوي؟ هي اقول لك حاربها، حاربها، تقول لي اصبغ ظافيري. احكي بالتليفون ويا عامر ابو اليوقه. هم لا. شو اسوي؟ شلون احاربها؟ حاربها بنفس الطريقة اللي هي تستخدمها. يعني مثلا، إيه؟ يعني مثلا الظاهر انت إيه؟ دا تحكي بالتليفون ويا حاتم. اي؟ وصعد الغيرة عندها. صعد الغيرة عندها على مود هي تبطل سوالف. تقول مريض. من اليوم بديت احترمك. انا اشكرك. ولو انت مو جدير بالاحترام. هاي ليش؟ شوف شوف احسن وين عيني كاحلى فكرة هاي. ايش راح تكتب بالفيسبوك؟ راح تكتب احترامك الي؟ لا لا، راح اشنقل ويا حاتي حديقة حتى اصعد الغيرة عند شمس. اي هم معقول، هم شو رايك؟ دور دور بلكي تلقى. يا. ها؟ لقيت حاتي؟ ها؟ شكو؟ شنو؟ سولف. حمندش is now with a friend عامر ابو اليوقه. سيما برستيج is now friend عامر ابو اليوقه. سعودي كلهم friend عامر ابو اليوقه. شنو؟ دول يحاربوني. كلهم ضدك، كلهم ضدك. دول يحاربوني فيسبوكيا. هذول شو مين؟ اسوي؟ اليوم انا اعلمكم. وين؟ ابو حمندش، انا مش عارف حساب الكابتشينو في عينك. وين انت وجهك؟ وانا ما صدقت لقيت لي شغله حتى اغلس على الكابتشينو. يا فلوس هاي. ابو حمندش، حساب هم راح ادفع الحساب، يعني هم راح اسخن. لا اكو طريقه ثانية نستخدم البديل. وين الحمامات؟ الحمامات، حمامات.